السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جيت لكم نديرو فيديو تاع لي فون دو تارت. لي فون دو تارت بور فير دي تارت على فريز ولا سيترون ولا اللي حبيتو. بصح انا عندي اليوم لاباط سكري. واش معناتها لاباط سكري؟ معناتها كيما عندي لو سكر غلاس، كيما عندي الزبده. عندكم الزبده ولا الفارينه ولا بلوتو الزبده ولا المارغرين كيما حبيتو. بون انا عندي هنا 250 غرام تاع الفارينه، 125 غرام سكر غلاس، و 125 غرام تاع الزبده. عندي شويه د لافاني، عندي قريصه الملح، وعندنا حبه ولا د الدجاج باش نطمو العجينه. بون عندي هنا 250 غرام تاع الفارينه، كنت صيرتها مصيره تاميزي بيان سور. عندي قريصه تاع الملح، نديرو 125 غرام تاع سكر غلاس، نزيدو معاه شويه تاع لافاني غير على الريحه. فوالا وميلونج. غير بالعقل خدمه غير بصبعتينا. بون عندي هنا 125 غرام تاع زبده، قطعوها هكذا دي بتي مورسو. لاباط هذه لازم نصابيوها دابور، ما نعجنوهاش، نطموها برك. قلنا 250 غرام تاع الفارينه، 125 غرام تاع الزبده ولا مارغرين، و 125 غرام تاع سكر غلاس، ان بو سيل، شويه لافاني، ونطموها بحبه ولا الدجاج. حبه ولا الدجاج تكون صغيره، دونك نخدموها هكذا نصابليوها، ما نعجنوهاش، نخليها هكذا غير بصبعتيكم. فوالا هكذا. ان شاء الله هاكو تجربوا لي الوصفات اللي نديرهم. هكذا غير بالعقل برك. بون هنا ما درتش لا ليفور، شفتوني بلي ما درتش لا ليفور. لي تارت اللي نديرهم، لي فون دو تارت ما نديرهمش انا كامل لا ليفور. هكذا غير بصبعتيكم، غير هكذا حلوها، غير هكذا تحلو هذيك الزبده، تحلوها مع الفارينه. فوالا غير بالعقل. حتى تشوفوا بلي هذيك الزبده كامل دخلت مع الفارينه. ومن بعد هنا طموها بالحبه ولا الدجاج. فوالا نجبدوها من التحت للفوق هكذا، صابليوها. فوالا شوفوا هكذا. دوك انا ملي دخلتها كامل، دوك نطمها حبه ولا الدجاج. فوالا شوفوا كيفاش راهي صابلي. فوالا تكون هكذا. حليتها كامل، هذيك الزبده كامله حليتها كامله. شوف هذيك بعد ما صابليناها
نعمل لها حبه ولا دجاج. بسم الله. هاي كيفاش سمحولي داك الحس. هذا خير بصبعتيكم. طموها برك خير هكذا. هكذا حتى تنضم لكم. هاي كذا تنضم. هذا ما تعجنوهاش، طموا برك. ها هكذا. فوالا شفتوا كيفاش نقمت. ها هايليك. ومن بعد نغطيوها ببابي فيلم نديروها في الفريجيدير 30 دقيقة. دوكا انا نغطيها. دوكا انا نغطيها ونديرها في الفريجيدير 30 دقيقة. ومن بعد نديرو لي فرون دو طارت. هايليك. دوك راح نديرها في البابي فيلم ونديرها 30 دقيقة في الفريجيدير. السلام عليكم. فوالا هذيك لاباط ديالي درتها في الفريجيدير دون ان ساشي بلاستيك. هايليك نحيها واش نسحق غير شويه. فوالا نخليهم غير بشويه. دوك نوريكم كيفاش نديرهم. هنا عندي شويه فرينه. نحلوها. لازم يكون عندكم هكذا ان ساشي بابي كلاسي. عندي هاد ليمون وعندي هاد ليمون. انا نحبهم شويه صغار. نتوما الليمون اللي حبيتو خلو به. نحلوها غير بالعقل. ما نحبش نرفد العجينه هكذا. نديروها من تحت في ان بابي كلاسي كيما هذا. تخدموا به واحد دير واحد من التحت وواحد من الفوق، ولا بابي كويسون كيما حبيتو. بون ما نديروهاش رقيقه بزاف. فوالا
عندي هذا باش نقطع به. انا نحب نخدم هكذا خدمتي، نخدم بالحبه معليش. دونك كل واحد كيفاش يخدم. بون هذه ما نعجبوهاش. عندي هادو لاباط تجي رقيقه تجي خفيفه، لاباط راهي خفيفه. انا هكذا نخدم. هاي ليك لا ميطود ديالي. ندخلوها. لا جاتكم خفيفه بزاف ديروا لها صبعكم في الفرينه باش تمشي لكم هادشي. هاي ليك. وهنا عندي العود نقطع هكذا. فوالا دوكا نديرو هكذا. تمشي لاباط. هذه سي وحده هكذا. ندخلو هكذا، ندخلو صباعكم من الداخل باش تحكم روحها من الداخل. عاودو صقمو لو فون، عاودو صقموه بصبعتيكم. دوكاتي كنكمل هادو كامل ومن بعد نوري لكم كامل كيفاش جاو. ما تنساوش تقبوهم بلا فورشيت. شوفوا هكذا من الداخل، عبسو مليح هكذا وصقموا العجينه تاعكم. وما تنساوش تقبوهم بلا فورشيت. ميم تشوفوا كي ديروهم كي طيبوهم ديروهم يطيبوا في السنيوه وتشوفوهم باللي دخلوهم شويه ومن بعد طلعوا عليهم. اذا شفتوهم تنفخوا عاودوا حلوا الفوق وعاودوا بيكيهم بلا فورشيت باش يعاودوا يحطوا. ولا ما كاش ديروا لاباط هكذا، ديروا له البابي كويسون باش ما تنفخولكمش. ديروا لابابي كويسون وديروا شي حبيبات عدس ولا لوبيا وديروهم يطيبوا يقعدوا هما. دوك نسيي لكم ونشوفوا. فوالا نوريكم هذه. دوك تشوفوا هكذا هكذا. هنا تقبوها ديروا لها بابي كويسون. فوالا هكذا ديروا لها البابي كويسون باش ما تخافوش تنفخ لكم بلا خطو يتنفخوا لكم هكذا. وديروا لهم حبيبات عدس هكذا. عدس ولا لوبيا هكذا، ما تخافوش كاع يتنفخوا لكم. فوالا هذا. دوك انا نكمل كامل هادو ديالي ومن بعد نعاود نوريهم لكم كيفاش طابوا.
بعد ما طابوا لي هانيك كيفاش حمرتهم، جاو محمرين هانيك. شوفوا ان شاء الله يعجبوكم وتسيوهم تجربوهم وديروا لي، ما تنسونيش بلي جيم، لي كومونتير. يعطيكم الصحه، صحه فطوركم وصحه رمضانكم.